اكو شامبوهات جديدة وزينة. باعي نرجس، باعي جنى، هذني شامبوهات جديدة مبينات حلوة، تعالي نشتري. شو نسوي نشتري؟ احنا عندنا. باعي خلينا نشوف مبينات حلوة، تعالي خلينا نسأل. okay. السلام عليكم، ذني الشامبوهات جديدة سعرها الواحد بس ب1000 دينار. الله، شوفي تاني جنن، السعر مناسب. لا لا لا، ما اعتقد شكله مو زين. لا لا لا، راح اشتري، خلي اسأل عنهم. كلنا ب1000؟ اي، بس هاي العلبة ب3000. ليش؟ يعني هاي العلبة بيها وايد اشياء مختلفة، وياها شامبو وصابونة وهاي العلبة. خليني اشوف. الله، شكلها يجنن، بس متأكد انه هي اصلية؟ اكيد اصلية، وبيها ضمان 5 ساعات. okay راح اشتريها. لا انتظري تشتريها، والله مبينة مو زينة، صدقيني. بس انتي شو لك علاقة؟ انا عجبتني وراح اشتريها. كيف؟ بس اذا خرب شعرك انا ما له علاقة. okay يلا، انا مشتريتها. اخذ shower بسيط واستخدمها. والله ترى ما راح تنفع، راح يخرب شعر. بس انتي شو لك علاقة؟ شعره وكيفي كيف، بس اذا خرب انا ما لي علاقة. okay خلي استخدم. هذا هو الشامبو القديم، خلي اشوفه. لا لا لا، مبين هذا الشامبو جديد، حتى مبين شكله احسن. وهاي الصابونة اكيد يجنن، واحلى شي العلبة، العلبة شكلها cute ويجنن. يلا هسه خليني اغير ملابسي وادخل عند غيرت ملابسي. خليني اجرب الشامبو السحري. يلا مستعدة وعلى اشد الحماس. خلي افتح الدوش. okay المي حلو. يلا خلينا ابكي. الله، شوف حاسة ان شعري وكله كله على بعضه يجنن. خلي اخلي بعد الشعري حتى يصير احسن. الله، حاسة ان شعري ناعم ويجنن. يلا هسه كافي. خلي امسح المي لا احد يزعلق، وراها اخلي الصابونة. اجرب الصابونة الحلوة، احسن من هاي الصابونة متأيدة. يلا خليني افتحها واخذ الصابونة الجميلة. هسه اول شي خليها ويا المي تصير رغوة، ونحط منها. وهي الله، خلي بعد عمود تزيد. الله، حاسة وجهي كيف هسه خل اغسلها بالمي، حاسة انه بشرتي صارت قمر. الله، يلا خل اشوف المراية. خلينا نروح بسرعة. يا صار بشكلي، يا ربي شكلي خراب، راح ابقى هيجي. ليش انت صار شكلك؟ اكو واحد يبيع شامبو بالشارع، والشامبوهات شكلهن حلو، فاكو شامبو اشتريته هو وصابونة ب3000، وانت صار شكلي. معقول اكو واحد يشتري شامبو ب3000؟ احسن شامبو لازم يكون ب15,000 او 10,000، شلون هيجي؟ هسه بعد شكلي خراب. لا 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 عادي، راح اروح اسال الصيدلية واشوف اي علاج. انا مو قلت لك لا تشترين، انت ما سمعتي كلامي، هسه شنو اسوي؟ عليكم، هو اكو علاج اذا للوجه والشعر يرجع بسرعة؟ هو شنو هو شنو الحالة مال الشعر والوجه حتى هاي نعرف العلاج. هو بصراحة بنتي اشترت منتج رخيص وخرب شعرها ووجهها، فيعني شنو العلاج؟ okay هذا العلاج تستخدمه لمدة اسبوع. سأجيبه. هذا العلاج للشعر وهذا للوجه، بس اسبوع وشعرها راح يرجع. okay تفضل. فلوس باعلي. شنو جبت لك هذا العلاج من الصيدلية، واحد الشعر وواحد الوجه، راح يرجع خلال اسبوع. اسبوع شلون اجي اطلع قدام الناس؟ بعد ما ادري، بس هذا لازم تستخدميه. okay راح اروح استخدمها. استخدمته وهيجي صار زين. لا لا، يلا انا راح اروح احضر الاكل. بس شنو اسوي؟ والله ما ادري. والأسوأ من هذا انه باكر عندنا تدريب للرياضة، اني بعد هواية بنات، شنو اسوي؟ شلون اني راح اروح؟ شكلي ما راح اروح، روحي بس انتي. لا، اجتني فكرة وما لك علاقة، عادي عادي. ممكن يعني البس قبعة، عادي عادي. الرحمن الرحيم، من انتي؟ لا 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 تخافين، اني نرد، شوفي بس اني خليت هيك حتى لا حد يعرفني. عادي خليه، ماكو مشكلة. يلا هو التمرين يعني بس 3 ايام. okay يلا تعالي نروح. ما خلصتي؟ صارنا شقد؟ يلا شوكت تخلصين؟ هسه هسه، ثواني بس، ثواني واخلص. متأكدة يعني تيجي تروحين؟ ايوه. وش بين شعر ال curly؟ شكلي حلو صح؟ حلو، بس شنو هالحبوب اللي راسمتها؟ يعني انتي بس انتظري، راح اروح بس دقيقة واجي، لا تدخلين. okay ماشي. بنات مثل ما قلت لكم. okay ماكو مشكلة، ماشي هيجي زين. ليش انتي شكلكم؟ يعني مو حلو؟ لا يعني هو حلو. يلا انتي هم نزعي مالتج الكمامة والقبعة. اني اي ليش؟ ترى انتي شكلك حلو. okay خلاص. ترى اصلا شكلك حلو، ما بي شي. okay يلا بينا نتمرن.